يعطيكم العافية. معنا اليوم أستاذ إبراهيم محمد من مراجعين المركز الأوروبي لطب الأسنان لعلاج مشكلة الشخير بالليزر باستخدام جهاز سنور 3. أستاذ إبراهيم أهلا فيك. أهلا. ممكن تحكي لنا عن مشكلتك وعن العلاج اللي خضعت له سابقا؟ احنا عندنا فكرة انك كنت مسافر على ألمانيا بخصوص حل المشكلة. صحيح والله أنا عندي بعاني من فترة طويلة جدا من مسألة انقطاع في النفس أثناء النوم، وكان بيؤدي لي مشاكل كبيرة جدا، تقريبا وصل لدرجة إن أنا كنت بقوم من النوم 63 مرة في الساعة. فلفيت كتير يعني، دورت كتير حتى في مصر. رحت ألمانيا عملت فيها عملية في سقف الفم من فوق، برضو ما ارتحتش. رحت في مستشفى أمريكي في دبي، رحت في مستشفى تانية في دبي برضو، لكن ما كانش في حل. كنت بنام على جهاز سباب، لكن برضو ما كنتش بشوف فيه الحل، وكان برضو في تعب أثناء النوم. تمام. خبرنا عن رحلتك في المركز الأوروبي. بالبداية بهمنا نعرف كيف حضرتك عرفت عن المركز الأوروبي، ولما يعني حضرت عليه كيف كان التشخيص وطريقة العلاج؟ والله أنا كنت بشوف على الإنترنت، خصوصا على اليوتيوب، بعض المستشفيات والعمليات اللي بتجرى لحالتي. كنت بشوف في أمريكا وبعض الأجهزة، فبالصدفة شفت فيديو لواحد أظن سعودي تم علاجه هنا عند الدكتور مهند، وكان بيقول كلام طيب جدا، وإن هو ما كانش بيقدر ينام، وبعد خضوعه للجلسات الحمد لله حالته اتحسنت. فبدرت إن أنا أجي هنا على الأردن وأشوف المركز. تمام. تحكي خضعت لكم جلسة الآن للعلاج؟ دي الجلسة الثانية. الجلسة الثانية إن شاء الله. طب بدنا تحكي لنا عن نتائج الجلسة الأولى، هل حسيت بفرق صحي؟ والله الجلسة الأولى في نفس اليوم نمت، كنت مرتاح جدا. صحيح من تاني يوم كان أنا ارتحت أول يوم، بس تاني يوم كان بدأ الموضوع يرجع أكتر من النورمال، يعني أفضل من الأول شوية، لكن مش زي أول يوم. لكن الدكتور مهند قال لي إن أول جلسة ما بينش نتائج كبيرة، وفعلا هو اللي قاله الدكتور مهند تمام. وعملت النهارده خضعت للجلسة التانية الحمد لله، حاسس براحة حتى في الكلام مع الدكتور ومع الدكتورة ضحى، حاسس إن فيها هيبقى فيه خير يعني إن شاء الله. إن شاء الله، وألف الحمد لله على سلامتك. بالنهاية حابين نعرف منك رأيك بشكل عام عن خدمات المركز، عن موضوع التعقيم، الاستقبال، الأطباء، يعني رأيك كامل عن المركز بشكل عام. والله أنا أحييكم فعلا على اختيار الاستاف بتاع المركز، كله شيء طيب جدا ومحترم، ويمكن الأسلوب والتشخيص هو اللي خلاني أجي من مصر لهنا أكيد يعني. شكرا كثير لحضرتك، وبنتمنى طبعا من الجميع واي شخص كان يعاني من المشكله انه يشاهد الفيديو حتى بالنهايه هو يستفيد ويعالج مشكلته الصحيه. صحيح والله انا اوصي اي حد ان يدي حل للمشكله ان شاء الله وبدون جراحه. شكرا كثير.